السلام عليكم. كي راكم دايرين لاباس؟ الحمد لله. بصحتكم 4-0. والله العظيم ما سيدي لا فرحت، يا فرحت من قلبي. كيف فرحت بصح. ما قال 1-0، ما قال 1-0، ما قال 2-1، ما قال 1-2، 4-0. يا جبور ما ينفع والو، يا جبور ينفع رفع الأثقال. وما بولحي يقول له روح تبيع السحور في الصحراء، روح بيع الجلود تاع الضب. ما تنيش. ويبدا قلنا لك بلي قلع ديك كوبا بيتو الحمار تاع الغابة. ونقولها ونعاودها. السلام عليكم، تحية الجزائر. يا ودي روحوا تخدموا الأرض اختكم ال football. وما نزيدش نقولكم.